قريبا نبدي. برأيكم نقدر نبدي بأسرع وقت ويا هاي النتائج؟ طبعا نقدر، احنا دائما جاهزين. من وين احنا حاضرين؟ شعر، مكياج، اخذ صور، ويا برومو واستوديوهات، واكو هواي شغلات لازم تحضرون هسه. شباب من وين دا يجي هذا الصوت؟ قريبا جدا اشوفك منين يجي هذا الصوت. يابا هذا صار عصبي. Babylon TV coming soon.